يا درا شكون البغل اللي خلى ال portail مشرع؟ سمعتك يا وحد الخنفوسه. هذا انت فيدريكو، على سلامتك. تبعيني للبيرو، عندي هضره معاك. هيس هيس. شر غاده. غلقي الباب موراك يا وحد البطريقه. ما قلتليش درت فيها في البوسطه، خلاوك جبت هذيك 500؟ خاطرش هذيك المسندره اللي شاده ال service تبغي تلعبها شوية واحد. قملة كيما انتي حشانة، مازال ما خرجتيش من الشرناقة تتمسخري ب moustache وراجل كيما انا. اصبر نفطن من الصبح وفهمني. وزيد نفهمك من الفوق، عمرتي لي الشيك تاعك باسمي بصح بدون رصيد. الله يجيبها لك في الصحة يا عوجة la taille يا شبه المنحرفة، بهدلتيني قدام الغاشي كي مديت الشاك معمر وهو فيه ناقص 200 دينار جزائري، وليت نبان كيما الطلبة تاع الجامعة. تاع وجهك الجامعة اللي كملوا la bourse غير ب l'avoir، وكي يروحوا يجبدوها يلقاو القمل في ال compte. هذا غير سرق الشيكان تاع كارلوس مانويل اللي رفد 500. شوفي يا وجه البطيخه الصفراء، هذه التالية عندك ولازم تعوضيها كي تخلصي المنحة. ال 500 تولي مليون حق التبهدله الكحله اللي ديتها اليوم في البوسطه على جالك يا بنت الحركة. تدي الجمر اللي زلفك يا عود الغول المكلوب وليد المكلبه.